السلام عليكم، مرحبا بكم في لافوف كوكين. كنتمنى انكم تكونوا بالف خير. اليوم غنقدم لكم طاجين ديال اللحم بالحمص على طريقه الهرقمه او الكرعين. المقادير اللي كنحتاجو: عندي هنايا كيلو لاروب ديال اللحم البقر، يمكن لكم تستعملوا الغنمي، اي نوع ديال اللحم اللي حبيتو يمكن لكم تستعملوه. هنا عندي هنايا 250 غرام ديال الحمص اللي منقوع ليلة كاملة في الماء. هنا عندي بصله كبيرة مطحونه او محكوكه. بالنسبة للتوابل، عندي هنايا ملعقة ديال الملح، ملعقة كبيرة ديال الفلفل الاحمر، ملعقة صغيرة ديال الخرقوم البلدي. هنا عندي ملعقة صغيرة ديال الفلفل الاسود او الابزار. هنا عندي كاس ما بين زيت الزيتون وزيت المائدة مخلط نصف نصف. هنا عندي 5 ديال الفصوص ديال الثوم اللي محكوكين. هنا هادي بصله صغيرة اللي غنضيفها من بعد. كما كتلاحظوا انا باقا ما قشرتهاش، غادي التقشير ديالها حتى يطيب ليا اللحم نصف طيبه. عندي هنايا جوز الطيب وسكينجبير. انا غنقوم بتتبيل اللحم. غادي نضيف الفلفل الاسود، فلفل احمر، خرقوم البلدي، ملح، الثوم، قوم دابا بالحك ديال السكينجبير. يمكن لكم تستعملوا سكينجبير غبرة، كيجي حتى هو يا رائع، كيجي حتى هو مزيان. هنايا جوز الطيب، جوزة الطيب، كافي. انا غنضيف قليل ديال الماء، كافي. نوضع اللحم، نقوم بالتتبيل ديالو. كما قلت يمكن لكم تستعملوا اي نوع ديال اللحم اللي كتحبوا. انا هنا استعملت اللحم البقر. غنضيف الان الزيت، بعد غنضيف البصل. هنا واحد البصله كبيرة، انا غنقوم باضافة اللحم. نضيف هاد المرق. غنضيف الان الحمص باش يطيب مع اللحم. هنا غادي يشد لينا شوية الطياب، خصنا نضيفو من الاول مع اللحم باش يطيب. انا غنقوم بالتمريق، نضع الكاس ديال الماء، نوضعوا الماء الكافي باش يطيب اللحم والحمص. بعد ما طاب اللحم نص طيبة غنضيف ليها البصله الصغيرة. كتجي بنينه بزاف مع هاد اللحم هكا. نتمنى انكم تجربوها. Et voilà، هذا هو الشكل ديال الطبق ديال اليوم، كيجي بهذا الشكل هذا. انا وضعت اللحم الوسط، وضعت فوق منه الحمص، ودورته بحبيبات ديال حبات ديال عفوا حبات ديال البصل هادو الصغار، والمرقه كما كتلاحظوا كتجي هكا مخضره. كيجي طبق رائع جدا. نتمنى انكم تجربوه، ولا عجبكم الفيديو ديروا ليه like وتشتركوا في القناة، والى اللقاء، à la prochaine.